قلب الحوايج الدراري الصغار وكبار. اجي معايا، اجي زيد زيد زيد. ما شاء هذا الله، هو ما شاء الله. المحل ديالك، انا غتلقى فيه كلشي. هنا كلشي هنا زعما. حتى برا على الناس أصاحبي، واو، برا. واو، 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 حتى الناس، واو. وري الناس، خويا، خويا، وري، خويا، وري، خويا، وري. خويا، والله تعجبني هذا المحل هذا. يلا زيد عندي دابا نوريك الحقيقة. زيد كيطمات الدراري كبار وصغار. بلاش اخويا، بلاش نشوف، بلاش نشوف اخويا، بلاش، بلاش، راه clients راه تيتفرجوا معايا، خليهم يتمتعوا شوية. هنايا كاين الحوايج الدراري صغار وكبار. يلا وريني شنو عندك اخويا. زيد اخويا، ها انت الصف اللي غنجبد منه شي بياسه غتلقاه ملكية. ها الموديل الاول، ها انا كيطمى المونطوني بلاش ديال اخويا، الناس راه الدراري باغيين يعرفوا فين كاين هذا المحل بعدا قبل ما توري السلعة كاين. ديالك. هما الاولين. سير. يلا زيد اخويا. زيد اخويا. ها انت الناس اللي كنتو جايين من الهبطه ديال الصماط البلدية. انا عندي يدي حيت كاين شي وحدين ما تيبغيوش يبينوا وجههم. انا اللي جاي من البلدية، حنا بعدا كاين حنا في الدار البيضاء، درب السلطان، قصر الحفار. تجي قصر الحفار، هذا هو الصف ديال الملكية، هذه هي قصريه ديال التاج بلاصة الفضة، هذه هي مدرسه الشعب المحمدي. المحل ديالنا كاين هنايا، ها هو زكي كيتس، غتلقى فيه بحالك من الفوق ما كاين لا دار لا والو، من الفوق خاوي. هذا هو المحل ديالنا. واللي جاي من الساحة، ها الساحة الصراغنه هي هذه، كاين هنايا، شنو نقول لك، كاين الساحة الترام، تجي ديريكت تتفوت الملكية، سيدي الملكية قديمة تتفوتها، تجي المحل ديالنا هو هذا اللي في الشوكة. هنا قصايه ديال التاج، اي واحد شي معروف قصايه التاج بلاصة الفضة هي هذه. هنا كاين الرومبوا، ساهله النعت، ساهل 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 ساهل. اي واحد جا لهنا تقول لي خويا بغيت المرشد الجميع بلاصة الزيتون، هنايا كاين هنا قصايه ديال الفضة، ديال الفضة معروفة التاج، سميتها التاج. المحل ديالنا في الشوكة. ها انت اخويا اللي عنده وليدات واللي بغى يكسي راسو بغى يكسي ولادو، ها هذا هو المحل ديالك. جاكيطات، جيليات، قبيات oversize، قبيات المونطوني، كيطمات، مونطوني، كلشي موجود في هذا المحل. بقاو معايا في الفيديو غادي نوريكم كلشي ان شاء الله، وكل حاجة نديرو فيها الثمن، هو كاين شوية الثمن وكاين الجودة. الجودة سير على الله اخويا، برعني برعني. انا نبدا معكم الصغار هما الاولين. هاك كيطمات المونطوني، هذه بسرواله، السروال ديالها زيد مونطوني مليح هرميس، سير على الله بهاد الجودة بهاد الكاليتي. سير على الله، سير على الله، سير على الله. شوف باش ما نطولوش على الناس الفيديو، وريني كل حاجة الموديل ديالها. يعني كل حاجة راه فيها اللوان من العامين حتى 18 عام. هاني نعم السيدي، بر عليا، بر عليا ال client ديالنا، بر عليا ما شاء الله. بسرواله هذه حطها لي هنا نشوف بحال هكا، حطها لي بحال هكا باش نشوف ليا السريوال، حطها لي بحال هكا. هذه بسرواله حتى هي، شوف بياسه كي دايرة simple ولكن راه تستاهل، انيقه انيقه تبارك الله. شوف ما شاء الله. زيد الموديل الثالث هاك. انا نعم السيد، ولا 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 ولا. سير السريوال ديالها نشوف. هنا. انا نعم السيدي، هذه بحال اللي لابسه انت، هي لابسه ولدك. سير. انا نعم السيدي، شو الحطه ديالها هي، شو الحطه ديالها كي تبان، تبان بياسه ما شاء الله. هنا الموديل الرابع. سير اي حاجة شنوريكم هنا راه فيها اللوينات ديالها، حنا راه شنوريوكم. شوف خويا، ها انت عندي هذا الموديل هذا، عندي هذا الموديل هذا، عندي هذا الموديل هذا، كاين اللي باغي ليكرا demi-saison راه كاينه. هانا نعم سيدي، هانا نعم سيدي، هانا نعم سيدي. المليح المليح المليح، ولدك يتبرع ان شاء الله. خويا واحد الموديل جا جديد وريه لنا ال client. هي الاولى واحد الاديداس جديدة، خليها هذيك، خليها ورينا اديداس. اديداس هذه فيها التلوينه ديالها حتى هي، من العامين حتى 18 عام. الثمن ديال الكيت معقل 230 درهم. شي واحد يقول لك عندك الغلا، خويا عندي الغلا ولكن عندي المليح، عندي ال top ديال السلعة، top top top. توب ماشي تحببش، تحبب لك جي خذ فلوسك، والله شنو نعطيك فلوسك ولا تحبب لك. شوف تبارك الله كي دايرة، شوف عامين حتى 18 عام، يعني اللوان disponible، ديما الجديد في هذا المحل هذا، ديما الجديد. السلعة ديالنا راه هداويه على راسها، جاكيطه جيلي المليح، top top ديال السلعة. انا وريهم هاد البياسه حتى هي، قرا ليا هذه حتى هي راه فيها اللوينات ديالها من العامين حتى 18 عام. حطها ليا بحال الاخرى. انا نعم سيدي، بياسه بياسه بياسه، اللهم بارك، بياسه واعرة. سيدي ما شعلناش الضو ال client باش يشوفونا مزيان، شعل لهم الضو. ها انا نعم سيدي، سير شنو عندك عاوتاني؟ هاك لاكوست واحد الطريزه خطيرة هادي. باخ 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 باخ. les marques les marques les marques. شو كي دايرة، شو خويا شي يقول لك الثمن بزاف. هاكا خويا واحد كاتب لي في ال commentaire، كاتب لي عندك الربح في المشرى. قال له الربح في المشرى راه نقدر ناخذ انا كيطمه ب1000 ريال، ولكن راه ما كيطمه غنضحك على ال client ديالي. انا لا خويا، انا ما عنديش الربح نبيع لك pièce ونربح معاك. عندي الربح انا خويا تلبس pièce تبقى لابسها غتزيد واحد 1000 ريال و70 درهم، ولكن راه pièce تستاهل حيت هي مليح. حنا جايبينها بالثمن حيت المليح بالثمن، فهمتيني؟ اما السلعة اللي ناقصه راه موجودة، راه كاينه كيطمه montonnée ب 2600، ولكن راه لا علاقة مع هذا الشيء هذا خويا. والله العظيم ماشي يجي عندنا الدرويش يتقدى عندنا، هاد الدرويش هو اللي يتقدى عندنا، ولكن راه شي فرح ملي تدي شي حاجة وتتصدق ليه. شوف هانت، شوف تبارك الله pièce كي دايرة منغمه. شوف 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 pièce كي دايرة، يعني كاين ال qualité، كاين الجودة حاجة داويه على راسها. هذيك الكيطمه اللي لابس انت شي عندك بحالها؟ هادي الدراري كبار كاينه بحال هادي نيش اختها، بحال هادي اختها. يلا وريني شي pièce نشوفها. يلا مليح مليح. مشى الموجود هانا بحالها اختها هادي نيت montonnée. هادي شنو لابس انت؟ لابس هادي الرالف. انا نعم Lacoste، Lacoste Nike خويا. كاين les marques، كاين تاخذ كيطمه انت ولدك تلبس كيطمه واعرة. سير على الله. دابا خويا دابا مثلا الا تحرك البرد شنو غنلبس مع هادي؟ هادي جاكيطه. لا الولدي هو الاول شنو نلبسو؟ حيد عليا هادو. هانا نعمل سيدي هاك هانت اختيارات متنوعة موجود. هانا خويا هادو دونه ديال برا مليحة، دونه واعرة ديال برا. هاجي لي عاوتاني مليح مليح. اي حاجة غنجبدها pièce واعرة، اي حاجة غنجبدها هي. عندك الجيلي، عندك الجاكيطه ديالها، الجاكيطه ديالها شوف من الداخل كي دايرة، شوف من الداخل كي دايرة. pièce منغمه pièce. ها الجيلي ديالها هاي هادشي تبارك الله. هذا راه كاين اللي تيسول على هاد الثوب هذا، كاين اللي ما تيبغيش هذاك ال bâche اللي تيشرك بالزرابه. لا هذا راه ثوب، هذا ثوب هو اللي مطلوب دابا. عندك هادي عاوتاني doudoune ب les tailles فيها من 4 سنين حتى والفوق. عندك انا نعم السيدي مليح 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 داوي على راسو. هانت اجيلي شو جيلي كيدير، شو جيلي كيدير، شو les détails ديالو وما شاء الله. شوف pièce ديال برا هذه ماشي ديال البلاد، pièce داوي على راسها، pièce واعرة. زيد Louis Vuitton، زيد اللي بغى شي حاجة عشان نديرو التوصيل للمغرب كامل تواصلوا معنا وما يكون خاطركم. انا نعم سيدي انا الان ديال الكبار. ارلي الجيل Louis Vuitton البوص هذا ولا ناضي. شو ال pièce كي دايرة، دابا واش تعشق تلبسها انت؟ كتلبسها لولدك تزعم شوية، تاخذ les gilets واعر 220 درهم فابور فابور. كاين ديال البلاد دير 200 درهم، ديال البلاد فيها اللاواط. هذا ما فيش اللاواط، هذا فيه الريش. ها هي الريشة خارجه، هاي شاف فيه الريش. والله يا خويا الا فيه الريش انا نجبدها لكم دابا، بلاش نجبدها لكم قدام عينيكم. هاي ريشه، هاي ريشه، شاف هاي ريشه فيه شي ريشه ما فيش الله. كاين شي يقول لك لا بزاف 220 وترى بزاف، ولكن راه المليح. والله يا خويا الا عندنا موالي هادشي هذا تيتقداو هادشي وباغيين هادشي وما تيلقاوش، راه ما بقاش عندنا، بقى عندنا بياسات. زيد ورينا شنو عندك عاوتاني. حط لي انا pièce كي داير الجيل هذا Moncler شو كيداير. بياسات واعرين معشقين بياسات واعرين 220 درهم. هاي 220 درهم تاخذ pièce واعر، pièce منغمه، gilet واعر، pièce واعر. شوف شو gilet كي داير، شوف ولدك او ماركة تلبسو ماركة هاي Moncler، ما تعرفوا واش original ولا مدرح، ودرا ال high copie. شوف تلوينات، اي حاجة فيها تلوينه واعرة، اي حاجة فيها تلوينه واعرة. اختياراتك موجودة، الجاكيت موجودة، اي حاجة تبغيها لولدك ولا لك انت موجود الخير. هذه راه ال Nike، هذه ال Tech الاخرى deux faces، غادي تلبس على جوج جوايه دايرة 300 درهم. الجيلي 230 220 درهم، الكيطمه ديال montonnée 230 درهم، الكيطمه ديال lycra مسولدينا درنا ليها 180 درهم. هاي هذيك الكيطمه خويا lycra شنو باقي عندك فيها؟ حتى باقي فيها الخير تبارك الله. وريني شي بياسات. 180 درهم، 180 درهم كان دايرة 4600، ها هي 180 درهم lycra. حيت كاين اللي ماشي يلبس ال molletonné، كاين الدراري اللي ماشي يلبسوش ال molletonné. عطيني شي pièce اخرى. كاين الدراري ما تيلبسوش ال manteau، تيبغيوها lycra، تيلبس مع gilet. يا سلام، شوف بياسه كي دايرة. سلعتنا راه حنا على طول العام بحال هكا، على طول العام عندنا هاد السلعة هادي. زيد المهم lycra كاينه، تواصلوا معنا. الكوتشي راه باقي عندنا فيهم les tailles صغار، 4 سنين 6 سنين. اللي باغي 4 6 8 غيتبرع في هاد lycra هادو ديال فوطه. تبارك الله كي داير. شو سلعتنا، شو سلعتنا. علاش يقول لك الثمن عنده بزاف غالي؟ علاش ما تقولش عنده المليح؟ واخا زايد في الثمن راه عنده المليح. ونتحدى اي واحد يجيب بحال هاد السلعة هادي وناقصه في الثمن، يلوح لي في commentaire قول لي خويا ها هي سلعه بحالها اختها وناقصه في الثمن. ما كاينش المليح، الجودة. حنا تنتعاملوا مع ناس اللي باغي يلبس الولد والجودة. تلوحها في ماكينة الصابون تخرجها كي خديتيها، كي خديتيها غتلقاها مني تصبنها، ماشي غتصبنها غتعواج ولا غتشرب ولا غادي اللون يطلق في اللون، لا ما عندناش داكشي. حنا تنديروا ال garantie، خسرات لك ديالي انا مسؤول، خسرات لك ديالي. خويا هاد القبيات هادو واش ديال الكبار هادو؟ هادوك ديال الكبار. شنو عندك فيهم؟ كاين بزاف الاختيارات تما، يعني الاختيارات راه موجود. المحل ديالكم راه كاين في الدار البيضاء، درب سلطان، قصير الحفاري. تنديروا التوصيل المغرب كامل. اللي بغى شي بياسه يتواصل معنا في الواتساب وما يكون خاطركم. بالنسبة للناس دابا كاين اللي شي بغى يتقداو مثلا صوني عندنا نخدموا معاك في البلاصة، مثلا صوني عندنا في البلاصة نجمعوا لك la commande ديالك. علاش باش يكون عندنا ميساجات بزاف راه صعيب، الله يحسن العوان. دابا اللي تيجاوب راه محسن هو تيجاوب على ميساجات، الله يحسن العوان. مرحبا، ها انت وريهم الطباعي. شوف دابا حنا داك العام كانوا عندنا داك الفيلم الرسوم وفيلم هذاك التخربيق، ما بقاش خدام داكشي. ها اللي ولا لاعب دابا simple ولكن ماركة بياسات واعرين. هادشي دابا اللي ولا مطلوب. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، حنا كاينين في الدار البيضاء، درب سلطان، قصير الحفاري. بالنسبة للجاكيطه ديال الدون ديال الكبار موجودة، كلشي قلت لك راه كلشي غتلقاه في هذا المحل كبير وصغير. شوف معايا بياسه كي دايرة، حطها لي هنا الله يحفظك. هانت doudoune راه ماشي بحال الاخرين، شوفها مزيان، تمعن فيها مزيان. شوف كي دايرة، شوف داير فيها واحد الخطوطه من هنا بحال ال original. شوف اللي بانت في الكاميرا بحال ال original. الاندر ها هي شاف، تجي بياسه مخدومة نقية. هانت الغلط ما كاينش، هذه ديال برا ماشي ديال البلاد. بياسات واعرين، بياسات واعرين. اللي بغى شي commande يتواصل معنا وما يكون خاطركم. نتمنوا الفيديو عجبكم وخليونا شي commentaire زوين فهمتيني. واللي بغى شي حاجة راه حنا راه الاشارة. والسلام عليكم.